شنو بغيتي يا يسرا؟ علاش درتي فيا بحال هكا؟ عارفني يتيمة، ونهار عرسنا تخليتي عليا، ماشي حشومه عليك. شوفي، انا فكرت مزيان، انت ما تصلحيش ليا والزواج صعيب، ما انا نزير راسي، باقي صغير. باقا صغيرة وفي هاد ال terrain هنا وكتبكي، ما كاين باس. في الحقيقة ما عندي ما نخبي عليك عمي، انا غير بنت يتيمة وما عندي حتى شي واحد، وكنت كنبغي واحد السيد وكنعطيه فلوس خدام عليه، وفي الاخر شحال من عام وانا معاه، وفي الاخر هرب عليا نهار العرس. سيدي سفيان، هيا القهوة ديالك. عاود من قهوه؟ قول لي، هذاك الراس عندك اش كيدور فيه؟ ها قول لي شنو كيدور فيه؟ ها دابا لقاك في الزنقة تقولي لي جابك هنا للدار، هذا كاين شي مشكل هذا. مستعده؟ لا، انا مستعده. هو عجبتيني بنتي في كل شيء، المستوى ديالك. ما فهمتش. ما فهمتيش؟ من نهار جيتي هنا وانا مراقبك. راقبني؟ علاش عمي؟ واش درتي حاجة خايبه؟ قولها ليا. لا، خليني نهضر معاك مزيان. حمزه، حمزه، حرام عليك، كنت غنطيح. شنو بغيتي يا يسرا؟ علاش درتي فيا بحال هكا؟ عارفني يتيمة، ونهار عرسنا تخليتي عليا، ماشي حشومه عليك. شوفي، انا فكرت مزيان، انت ما تصلحيش ليا والزواج صعيب، ما انا نزير راسي، باقي صغير. شوفي، بغيتي نبقاو مع بعضياتنا حتى لواحد العامين ولا 3 سنين عاد نتزوجوا. انا راه كيبان لي زربت، داكشي علاش تراجعت حتى لاخر لحظه. شنو؟ ماشي حشومه عليك دير ليا بحال هكا؟ شوفي، انا ما نقدرش على الزواج، سمحي لي بزاف. هذاك السنين اللي دوزنا مع بعضياتنا الله يجعل البركه، سمحي لي، الله يعاونك. حمزه، حشومه عليك، خلينا الناس تما، يلا نرجعوا، يلا. شوف، حتى حاجة ما تخسر لك خاطرك، صافي. شوفي، انا ما نرجعش، انا ما غاديش نرجع. سيري، الله يسهل عليك بنت الناس، سيري شوفي شي واحد اخر. انا باقا طريقي بعيدة وباقي صغير، ما قاد على زواج، الله يعاونك. حمزه، انا حرام عليك، والله حتى حرام عليك. دابا اش غندير انا؟ دابا انا فين غنمشي؟ فين؟ الله ياخذ فيك الحق يا حمزه. السلام عليكم يا بنتي. وعليكم السلام. باقا صغيرة وفي هاد ال terrain هنا وكتبكي، ما كاين باس. في الحقيقة ما عندي ما نخبي عليك عمي، انا غير بنت يتيمة وما عندي حتى شي واحد، وكنت كنبغي واحد السيد وكنعطيه فلوس خدام عليه، وفي الاخر شحال من عام وانا معاه، وفي الاخر هرب عليا نهار العرس. اعوذ بالله من الشيطان، هادشي باقي عندكم في هذا الوقت؟ حنا زماننا كاع ما كان فيه هادشي. واش غديري بنيتي دابا؟ شتيني واقفه، ما عندي فين نمشي، ما عندي لا حنين لا رحيم. ايوا انت انا اعتبرني باك، الا بغيتي تمشي تترتاحي وديري حل راسك، يلا معايا. ها نمشي معاك؟ زعما فكري. ما نبرزطكش. لا بنيتي، بالعكس، انا كنقول لك الا تقتي فيا ما تبرزيت، انا طالبك تمشي معايا. فكري مزيانه بنيتي. واخا، ما عندي حتى شي حل اخر، نمشي معاك. ايوا زين. شكرا. ما عندك مناش تخاف بنيتي. واخا، شكرا. الله اللي جابني لك. تفضل بنيتي عزيزي. بسم الله، تفضل بنتي، مرحبا بك، الف الف مرحبا. شكرا عمي، الله يخطيك. تفضل، يا بسم الله. مرحبا بك بنتي. شكرا عمي، الله يكبر بك، الله يخطيك. الحمد لله. اللي بغيت نوصيك بنيتي، عندي ولد واحد هنا وعندي بنتي في برا، الحويجه تقريبا في القد ديالك. هانتي تحلي الماريو، ما عمرك تشاوري معايا، اعتبريهم ديالك، اللي بغيتي تلبسي لبسيه. واخا صافي، كون هاني. قول لي شنو سميتك؟ انا اسمي سي مصطفى. علاش؟ والو، باش نبقى نعيط لك. واخا، اعتبرني، يقول ها بابا الا بغيتي، انا محتاج لهاد. واخا صافي، انا سميتي يسرا. متشرفين بنيتي، انا وصيتك، اعتبري داركم هادي. واخا، شكرا، الله يخطيك. صافي. صافي. خليتك الراحه. شكرا. الله، هاد الراجل دار فيا خير، الله يخطيه وصافي. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام، كي داير عمي؟ لاباس؟ الحمد لله بنتي. كنبغي نقول لك مرارا فين ما نجي ندير في الكوزينة راك ماشي خدامه، والخدامه ما رضاش انا ندير هكا كل طول الوقت. عارفه عمي الله يخطيك، ما كندير حتى شي حاجة اللي فوق من المجهود ديالك، كندير داكشي اللي قديتي عليه وصافي. بابا. قبل عليا. نعم اولي. ياك ما تزوجش وانا ما فراسيش. مع الشيطان اولي. ها؟ مع الشيطان. شكون هي السيدة هادي؟ هذه مسكينه اثرت فيا والله العظيم، كون شتي انت تتبكي بالدم. لقيتها جايب الكسوة ديال العرس، ها؟ هرب على الخطيب ديالها. مزيان تبارك فين الله. غتمشي مسكينه؟ هادي هرب على الخطيب ديالها وانت لقيتها لابسه الكسوة ديال العرس وجبتيها للدار. هما واش خلق عندنا شي مشكل؟ واش بغات دير لنا شي روينه الوالد؟ هاد السيدة ما تعرف تكون دايرة شي مشكل وهربانه من العرس ولا شي حاجة. شرا بزاف الوالدة. ودرنا كاع هادشي كاين، انا اللي غنتحمل المسؤولية. الوالد. نعم. هادشي اللي كدير فيها ما خدامش. لقيت هاد السيدة في الزرقاء ولابسه الكسوة ديال العرس وجايبها لنا هنا للدار. وإذا وليدها كتخرف واقيلا لا؟ وانا هادشي اللي قلت لك. مع الشيطان ولدي. شوف عمي، الا كنت غنجبد لك الصداع مع ولدك انا غنمشي بحالاتي. لا بنتي، ما عندك ما تجمعي لا الصداع لا والو، انا اللي مسؤول هنا، خليه يقول لي كيبغى. صافي؟ واخا عمي. دير شغلك بنيتي. شكرا، الله يكبر بك. الله يكبر بنيتي. سيدي سفيان، هيا القهوة ديالك. عاود من القهوة. قول لي هذاك الراس عندك اش كيدور فيه؟ ها قول لي شنو كيدور فيه؟ ها تبا لقاك في الزرقاء تقولي لي جابك هنا للدار. هذا كاين شي مشكل هذا؟ شوف والله ما كاين شي مشكل، كنحلف لك بالله. الصراحة انا كنت كنبغي واحد السيد وكان عندنا العرس، ولكن هو مشى وخلاني في ليلة العرس. اوي في ليلة العرس هرب وخلاك؟ هرب وخلاني، وملي لقاني باك هو يجيبني قال لي ما غاديش تمشي. الصراحة بقيت فيه، داكشي علاش جابني هنايا. شوفي انا ما كنبغيش المشاكل، وبا راجل كبير لا تضحكي عليه ولا يكون شي كاع ديال منار. راني راه مشكل وراني واعر، انا راني واعر. لا لا والله ما غندير شي مشكل ولا ندير شي حاجة. شوفي وباك غنحطو في راسي. ما حدك انتيا هنا في الدار شقاي وخدمي وعدلي الدور ديال الخدامة. يلا نوضي هادي من حدايا. واخا. هو كي دايرة. الله السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله. سبحان الله بنتي فيقت من النعاس. لا لا ماشي مشكل. قلت هاد المناسبة جات نوبة كنقول بغا نهضر معاك في واحد الموضوع. ودابا يا عمي الله سمعنا اخبار الخير. مستعدة؟ لا انا مستعدة. اولا عجبتيني بنتي في كل شيء، المستوى ديالك. ما فهمتش. ما فهمتيش؟ من نهار جيتي هنا وانا مراقبك. مراقبني؟ علاش عمي واش درت شي حاجة خايبة؟ قولها ليا. لا خليني نهضر معاك مزيان. ها كنتبعك لقيت داكشي الاوصاف اللي بغيت لولدي لقيتو فيك انت. ولهذا بنتي كنطلب منك واش تستعد تاخدي ولدي سفيان. ها سفيان الصراحة ما عرفتش هو ما غاديش يبغي. لا انا تنسولك انت ما كنسولوش هو. شوف انا غير يتيمة وما عندي حتى شي واحد في الدنيا كاملة، كان عندي غير واحد ولكن مشى، وإلا كان بغا ما عنديش مشكل، ما نقدرش نقول لك لا. ايوا صافي هادشي اللي بغيت. صافي صافي. ايوا دابا العصر راح، هادشي علاش بغيتك انا. شكرا. شكرا. اسمحي لي. ايوا الله يصاوب. مازال على رقعة الملعب. يغادر. السلام عليكم. وعليكم السلام. يغادر. قص شوية بغيت نهضر معاك اودي. قص. الفرج ماتش الوليد. جبت لك واحد الماتش اخر. شنو هو هذاك؟ ما كاين باس. شنو كاين؟ كاين شي حاجة كتفرح؟ الحمد لله. ايوا الحمد لله. حنا بغينا الفرح. هاد الايام راك جبتي لنا الكوارث. المهم اسمع نقول لك اودي. تبارك الله وصلتي سن الزواج. ياك؟ تزوجي بنت خالتي. لا، بنت عمتك. شوف، انا خصني نقلب لك على اللي غترتاح معاها. شوف با، انت بود الاب ديالي. ياه. واللي اختاريتها ليا انا موافق عليها. بنت خالتي ياك؟ واخا، دابا انت كتقول اللي اختارتي، كتختار انت. لا، انا معاك با، قول لي. صافي، خليني، ملي بغيتي نختار لك انا اخترت لك. شكون هي با سعادة الحظ؟ يوسف. اللي لقيتها في الزنقه؟ ماشي اللي هرب عليها راجلها. دخلناك والله با، وحده هرب عليها راجلها وتزوجها لي انا. هربت الناس ما كيعرفش، لو كان عرف لها كاع ما يمشي ليها، يهرب عليها. أييه. مع الشيطان. ولا تزوجت بها وقعت شي كارثه، جاني راجلها ولا جاني باها ولا وقعت شي كارثه. اش ما كاين، تعال نسبق الكوارث. وبصراحة با هي راه زينه. ايوا، وحادقه. عجباتني. ولكن اللي درتها با هي اللي كاينه. صافي. وكنبغيك وليدي. صافي. فرحتيني وليدي. امتى غنمشيو نتكاتبوا؟ انا غنعطيكم الوقت ونديرو العراسيه ان شاء الله، ونتهلا في ولدي اللي حليتي على فمك قبل ما تكمل نحققها لك. صافي با، الله يخليك. صافي؟ الله يخليك. والله يرضي عليك، دابا فرحتينا وليدي. الله يخليك ليا. انا غنبدا الاجراءات، غنبدا بهم من دابا. ان شاء الله. يا ربي الحمد لله. شكون غيكون جا؟ واش غيكون وصل السوير زعما؟ بلاتي، انت الا جيتي ما فهمتش. صاحبيني ما غاديش نلقاك. أه؟ هذاك النهار راه تبعتك، هذاك النهار تبعتك فاش داك الشيباني وبقيت حاضيك وحضيتهم حتى خرجوا، دابا تا واحد ما كاين في الدار. ما كاين حتى واحد. زيدي معايا. فين نزيد معاك؟ انا ندمت، فكرت مزيان، غادي نتزوج بك. شوف، انا ما بقيتش باغا نتزوج بك. شنو هو؟ علاش ما بقيتيش باغا تتزوجي بيا؟ فكرت قلت صافي خليه يعيش حياته، ما نخنقوش. لا، كاين شي حاجة تما، يلا معايا. فين غنمشي معاك حمزة؟ الله يهديك. ياك كتبغيني؟ لا، كنت، دابا ما بقيتش. علاش؟ شنو السبب؟ دابا شنو تغير؟ علاش بغيتي معايا؟ كاين شي حاجة؟ دابا هاد الناس هادو ياك ما؟ غنتزوج. غتزوجي؟ غنتزوج. دابا شتي هاد الناس عندهم الفلوس هادي، كنتي كرمومه ولا سمحتي فيا؟ والله ما هكاك، الراجل المسكين كبر بيا ودارني بحال بنته وعارفني يتيمة، داكشي علاش بغيت تعاون معايا. كتمسكني ها؟ دابا كتمرقني بيا. شوف ياك، بغيتي هاد الزواج يكمل؟ غتعطيني 2 المليون ولا غنفرتك هاد الزواج هذا وغنمشي عند هذاك خونا اللي غيتزوج بك، غنبدا نعاود ليه شي هضور ما كاينينش ياك، هو راه عارفك هربانه من العرس، غنبدا نقول ليه راه هذيك انا مراتي وغنفرتك العش. انا كنقول 2 المليون. ومنين غنجيب لك انا 2 المليون؟ شوفي 2 المليون غدا نلقاها، غنجي غدا تعطيني 2 المليون ولا نفرتك هاد العرس هذا. الله يعاونك. منين غنجيب لي انا 2 المليون؟ منين؟ انت ولا صار عندي؟ الله ياخذ فيك الحق. السلام عمي. الله يسلمك الخير عمي، ما كاين باس. بغيت نقول لك واحد الحاجة. الله يسمعنا خير. شوف عمي، شي داك السيد اللي هرب عليا نهار العرس. مالو؟ فاش كنتو خارجين، فاش خرجتو قبيلة. ايه. جا عندي وهددني. دخلت للدار؟ انا كيسحاب ليا نتايا ولا سفيان، وقال لي الا ما عطيتينيش 2 المليون، غادي نمشي عند هذاك اللي غنزوجي به ونقول ليه شي هضره اللي ما كايناش. واش حمد الله. ودابا شنو غندير انا؟ انا غنقول لك بنتي، الحمد لله انت بنت الناس وصرحتيني ماشي خاينه. شوفي الوقت اللي بغى يجي قول لي يجي، مرحبا بك، موجودة 2 المليون، وخرجي السوق انت. واخا صافي، ملي غيعاود يرجع مرة اخرى غادي نقولها لك. صافي. صافي. صافي بنتي. شكرا لله. صافي بنتي، عاكلي هذا. والله ما ندمتش ملي قبلتها لولدي، وتا هو ولدي قبلها، بنت الناس. عاودتي جيتي؟ فلوسي موجودين. ها؟ فلوسي موجودين. موجودين. السلام عليكم. السلام. هادشي ما متفقينش عليه، مال هذا كاين هنا في الدار. ولا عليك، ولا. اش بغيتي دابا ولدي؟ بغيت حقي. حقك. واش ديوها فابور؟ لا. عطيني حقي. من حقك، ولكن اخر مرة هذا المبلغ اللي اتفقنا عليه ها هو. صافي. 2 مليون محسوبه. محسوبه، ما ناقصه حتى بدرهم. الله يعاونكم. امين. يلا، عمرك ما باقي نجي نشوفك هنا. تفضل بنتي، سير، صافي، عا كوني هانيه انت، سير. شكرا بزاف. صافي بنتي، الله عا يسخر. صافي، كوني هانيه بنتي. مزيان. شوف بنيتي، هذا الموضوع سدينا عليه، ما بغيتش فين ولدي يسيق لي الخبار، اتفقنا؟ زعما نخبيو عليه؟ صافي، حنا تفكينا من هذا المشكل هذا. صافي، واخا، كون صافي؟ هاني، كون أيوا. هاني. الله يعاونك بنيتي. سلامة، عاد ارتاحيت. الله يا ولدي، شتك جالس وتخمم، ما كاين باس؟ والو باس الوليد، ياك ما كاين باس انت؟ هذا ولدي، بغيتك اوصل الموعد غدا ان شاء الله، وشد راسك وشو تكاتبوا. قول لي الوالد، نسولك. آه. خاصتني شي فلوس من الماريو، 2 مليون سنتيم. انا اللي خديتها ولدي. اه، انت الوالد ما عمرك هزيتي ليا شي حاجه ولا هزيتي 4 ريال، علاش هزيتي الفلوس؟ احتاجيتها وانت ما كنتيش هنا، كنت ناخذها، كاين شي ولكن فرق؟ الوالد، شنو درتي بهاد الفلوس؟ هذاك السر وليدي، من بعد تعرفوا ان شاء الله. ها؟ انت دابا عرفتي شكون يداهم، هو انا، ومن بعد غتعرف السر ان شاء الله. لا الوالد، لا، انت ما عمرك هزيتي لي شي حاجه، هذيك الفلوس درتي بها شي حاجه. انت ما عمرك خبيتي عليا شي حاجه، واي حاجه كديرها كتقولها ليا. قول لي فين درتي الفلوس ابا. هادي بغيت ندير لك مفاجاة ان شاء الله. مفاجاه؟ اه. با مخبي عليا شي حاجه. وانا نقول لك مفاجاة وانت تقول لي مخبي عليك شي حاجه. لا با، مخبي عليا شي حاجه، بغيتي تقولها ليا. الشيطان ولدي، الشيطان، حنا جيت من انت هي غتبدا تخلينا نديرو النقاش. خاصنا نعرف انا فين مشات. فين مشات؟ فين مشات؟ مشات عندي انا. صافي با، صافي، ماشي مشكل. صافي، او جيت غداك ان شاء الله باذن ان شاء الله. الله، ان شاء الله. يا ربي. بحالك، بغيتي؟ اليوم اللي تنشوهك اليوم ديال. تشوهني؟ مالي، شنو درت؟ وفكرت مزيان، الشيباني هنا. علاش اتفقنا الشيباني ولا ماشي شيباني؟ ياك اتفقنا، خديتي الامانه، علاش جاي مازال تاني؟ اسمع، فكرت انا 2 المليون ما كافيانيش، شنو هو تا تزوج بولدك، هي تعيش معززه مكرمة في الدار، وانا نطلق عليكم فابور، 2 المليون ما كافيانيش. شوف، هذا راه ال chantage، انا ما بغيتش نوصلك للمخزن. شوف. آه. انا غنمشي عند ولدك ونعاود ليه شي هضور ما كاينينش، راك عارف الرجالة والدراري راه كيتيقوا بهذيك الهضره، والله ما يتزوج بها. شوف، سير ضرب واحد الساعة اخرى وجي ان شاء الله. شوف. الساعة قلت لك. مالي. لا، شوف. ما عرفتي شحال بغيت؟ آه. بغيت 4 المليون، غادي نحرق الطاليان. واخا، سير واحد الساعة وجي. يلا، ساعه. صافي، ساعه، سير تيجي، صافي، عا كوني هانيه انت، عا سيري لبيتك. واخا، ماشي مزيان. الحاج. كلمة هي كلمة عندك. انا رزتك نص ساعه. قلت الله، تبارك الله عليك. يلا طلع الامانه. صوت يا وليدي، ولدي ما بقاش كيحك فلوس الماريو، قلبت عليه وما لقيت ما نعطيك ولدي. دابا شنو كتمرقنوا بيا انا دابا ولا حاشا شنو؟ يكون بغيت نعطيك ما نقولش جي. دابا راجل بحال هكا، كبير بحالك، ويكذب، حشومه، حرام. انا راه غنمشي نقول لولدك، والله تنعاود ليه كلشي، نقول ليه هذيك راه كانت مراتي. وجا، سبحان الله خويا، الله تجيب اخويا في السيرة ديالك. دابا شكون انت؟ هم؟ شكون انت وداخل حيد داري؟ يدك. وشكون انت؟ انا راجل هذيك الدريه اللي باركه عندكم في الدار، انا راجلها. لا، ماشي راجلها، كنتي عندك الراجل وهربتي عليها. انا راني عارف كلشي، اشنو دابا؟ عارف كلشي. ما عارفش شنو كان كيوقع بيني وبينها. ماشي مشكل، انا قابل على وقتي، يوقع اللي وقع، سمعتيني؟ دابا انت راجل. راجل اخويا، غنتزوج بها هذيك السيدة بنت الناس. ماشي مشكل. دابا انا ما مشيتيش غنصيفطك فين تربى. دابا وراه دابا واحد déclaration في ال commissariat دابا. ها وراه دوك 2 مليون اللي عطاك الوالد فين هي؟ ما عنديش. ما عندكش. دابا دورتوني دابا شنو هو؟ انا دابا نخرج دابا 0 درهم من هادشي هذا. نلقاك انا مرة قدام الدار ونلقاك توصل للدار عندي. نعم درت déclaration غتمشي للحبس. يلا برا برا. والله برا. ما تبقى فيكم بالله. سير برا. والله ما تبقى فيكم. سير. الله يصلحك، الله يصلحك اوليدي. وكون بغيت قلت له الواد مشى لا عليه لا للحبس. لا وليدي خليه. انا درت له واحد déclaration دابا. هذيك غيخرج عقاب البوليس. صافي. سمعتيني؟ صافي. راه عنده plaintes وعنده بزاف ديال الحوايج. الله هادشي الوالد زعما كان تقولوا لي. صافي، ما بغيناش ولدي نسوق لهادشي. صافي صافي، الله يا ولدي لا فرحتيني والله العظيم. لا الله يصلحك. دابا انت وليتي مراتي، وليتي حلالي، واختدتي معايا بزاف ديال القوالب، ولكن ماشي مشكل. واش بغيتيني ندير سفيان؟ ما كنت نقول لك حتى شي حاجه، ولكن قلت الوالد ديالك كلشي. لا قولي لي انا، قولي لي داك خونا كيهددني وكيجي لي للدار، عرفتي شنو هو يطلع لي للدار؟ راه كون حضرت الاول كون قتلته، راه باش ندير شي كارثة. دابا جاب الله البوليس دخل وراه شدوه في الحبس. واش بصح نيت؟ راه تشد في الحبس. واش انا اللي كيدوري مع عائلتي راه ما نزقلوش، انايا نعرف نتقاتل وندير اي حاجة. هذاك راه واحد النصاب واحد الشفار عنده بزاف ديال البلالات. ما صدقش، شحال من عام وانا معاه، ونهار عاشنا خلاني ومشى. صافي دابا عيشي معايا في هنا، دابا راه هو في الحبس، حنا راه تزوجنا، خاصنا دابا نديروا الوليدات ونعيشوا حياتنا. ان شاء الله. يلا نمشيو دابا نطلعوا الوالد. يلا. يلا نمشيو. يلا نرجعوا من هنا.